عشت 26 سنة مع العرب المسلمين، ما ربحت والو، ما ربحت والو، ما ربحت والو. جاري jamais فرحني جاري في حياتي. جاري المسلم ركب لي الخلايع و les ulcères والمشاكل والموفيصة. عمري ما جا جاري عطى لي cadeau ولا عطى لي حاجه، شرى لي حاجه، ولا عطى لي كتاب، ولا غرس لي النوة. عمري ما شفت bouquet de fleurs مع العرب. الحي ديالي عمري ما شفت bouquet de fleurs في حياتي. شفتو فوق الكابوات تاع الكرارس في العراس والمعيز ياكلوا فيه. الطل من البالكون ديالك يعصروا عليك الشيفون، السحور، البخور، الخرا، الجاوي، المراره، الهيدوره تاع الكبش، العياط، الدحيس، طبيع. ما ربحنا والو. انا جيت لهنا الامريكان، واحد جاري يهودي، واحد مسيحي، عطاو لي les cadeaux. اللي تشوفوا يتبسم، الضواوي شاعلين. واحد ما يعسلك مرتك ولا بنتك، ولكن العربي المسلم يققش لك مور ال rideau، يعسلك بنتك، يزيرها في الدروج. ردوا بالكم، يدوروا كاع بالقنادر. انا كنت نسكن في ال troisième étage، الناس تبول في ال troisième étage، البول يهبط لل rez-de-chaussée. عاد يقول لك ولد صغير اللي بال، ماشي ولد صغير، هذا انسان كبير وعنده la vessie ديالو تاع زوج ريتلات. وعمري ما حكمت لي يبول في ال troisième لانهم يدوروا كاع بالقنادر، ما شاء الله، يبول rapide ما تقدرش تحكمه. ومع عاد نهار كامل يقول لك النظافة من الايمان، يبولوا يخراو في الدروج. انا عندي كلبه jamais تخرا في طريق. voilà يا بيرانا، عطينا لك المايك درك، اصبر. لو كان نعطيك المايك يروح لي الالهام، ولا راح لي الالهام تروح المساهمه. هاك المايك. شكرا شكرا الاخ امزم. لا لا، خلينا نشقموه دابا، اللي طاح عليه دابا الالهام، دابا اللي نزل عليه دابا الالهام. كمل كمل، بتسنى بيرانا، راه عطيناك قبيلة المايك ما بغيتيش تاخذه. كمل يا امزون، كمل كمل. المهم حنا من كل دوره كاين جامع في بلادنا. السؤال المطروح: ما هو الدور الاجتماعي تاع المساجد؟ فهموا لي برك. ما عنده حتى دور. تخرج من الجامع تسمع غير الفحشاء في الطرقات. تدخل الجامع، اذا عندك العزة والكرامة تاع المسلم العربي، شري صباط تاع 200 اورو، ادخل به المسجد، اي مسجد في بلدان العربيه. بلا دين امك غير تولي ببليغه تاع كاويتشون بيت الوضوء، ويجي الامام يجيب لك وحده حمراء، وحده كحله، وحده فيها شوية الخرا، ويزيد يقول لك استروا، اذا ابتليتم فاستطروا، ومن ستر مسلما ستره الله، وفي الجنة ان شاء الله يضاعف لك ربي ويعطيك حذاء جديد. وتجي للدار ببليغه فيها الخرا بيت الوضوء، سبح سبحان الذي سخر لنا هذا. تخرج الحدائق العمومية تلقى الفحشاء. انا عمري ما قدرت ندخل في ال parc في الجزائر en famille، مع خوك ما تقدرش. كاين واحد الحديقة العمومية تاع الحيوانات في الجزائر بن عكنون، وحق الله العظيم يا جماعة غير تلقى الحجاب والسراول معلقين فوق اغصان الاشجار. ال pique-nique، النكاح، pique-niquage في الطريق، يغطوا بالكراطن. ومع العشية تجيب الحجاب، الحي ديالك تطأطئ راسها وتهرول بين الرجال، ما شاء الله. هذو هما. ولكن وحده كافره امريكية تقول لك انا نشرب نشرب، تقول لك انا يا وفيه وفيه. واش من البيبا؟ البيبا c'est démodé. دوك تغزهولك وانت واقف، تغزهولك المصاطه ديالها تبان. يضربوا غير الكيلوطات الماركات. يحبوا المداعبه، même الاخوة هادو اصحاب اللحية يحبوا المداعبه في الحلال بالماركه. مرتو بالجلباب لو كان ما يشري لهاش كيلوطا غوتشي دير له bordel cabaret في الدار، تنيكلو كاع الكوزينة، تكسر له كاع طباسه. لازم كيلوطا Yves Saint Laurent مخدومة على يد الكافر باش يديروا المداعبه في الحلال. هذه هو l'hypocrisie. يجي نهار العيد كاع كذابين خداعين. تلقى الامام: ان هذا كبش العيد لسنة سيدنا إبراهيم الخليل، وإن ثلثي الخروف لليتامى والمساكين. ثلثي الخروف؟ هو ياكل الزك، ياكل القلاوي، كلا الأمعاء الغليظة، ياكل الأمعاء الدقيقة، ياكل الطيحان، ياكل الغرنوق، ياكل القلب، ياكل بوزلوف، ياكل له عينيه، ياكل له ودنيه، ياكل له لسانه، كلالو نمو زب. واش بقى؟ ثلثي الفقير يطحن. ومع دوك يجي رمضان يقول لك نحن قوم لا ناكل حتى نشتجوع ولا ناكل حتى نشبع، وقال نبي الله ثلثي المعدة للهواء وثلثي للاكل وثلثي للماء. هو فوق المنبر كرشو بلا دين مو ما يشوف الميكرو، كرشو تغطي الميكرو. انا حبيت نوض في الجامع نقول له حبيت ندير لك راديو في المعدة ديالك، ادين امك وري لي ثلثي الهواء اللي عندك لداخل، وري لي ثلث الهواء اللي في المعدة ديالك يا رخيص. نهار كامل ياكلوا. من 10 تاع الصباح والنساء يطيبوا، ما يخلي طاجين الزيتون، ما يخلي بركوكس، ما يخلي السانوج، خبز السميد، الزلابيه، القلب اللوز، الشطيطحه، الجميله، خبز البلاد، خبز القاوري، ال croissant méditerranéen، قهوة حليب، زيد له الدلاع، ما يخلي النهار كامل ياكل. امور المغرب يروحوا les toilettes، المراحيض، القوادس كاع يسخنوا من الخرا، القادوس يسخن. ما عاد يقول لك شهر الاقتصاد. شو دين امك تنوض على 4 تاع الصباح تاكل سكسو بالرايب تقتصد. شهر الصحة، صوموا تصيحوا، تنوض الصباح تجري وكاع les urgences راه مالوكس، هريتو الهريسه وراس الحانوت، ما خليتو والو. ما عاد تجي تقول لي نتايا شهر الرحمة على بالك باللي الشعب الفقراء العالم الثالث. انا لو كان جيت مفتي نفتي لهم نقول لهم حرام تصوم في العالم الثالث، في البلدان الفقيرة. انسانه كاع anémique، النساء كاع مصفارات، سنانهم كاع رايبين، من 10 تاع الصباح هي طيب، ويزيد كي يجي من التراويح يزيد يعطيها ينيكها من اللور، يقول لك المداعبه. نساهم كاع رايبين. نعرف واحد عنده قال لي ما يقدرش يدي مرته لل dentiste، قال لي خاطر خاف يتوشي لها لسانها بصبعو ال dentiste، خاف، قال لي خفت ال dentiste يتوشي لي شوارب مرتي ولا لسانها. شوف فمها كاع رايب، خلى مرتو سنانها كاع رايبين. هذا جنس هذا. بعد يقول لك الجسم العقل السليم في الجسم السليم. طز، مرتك كاع رايبه نهار كامل طيبوا. يا الرب وين راه هذا الفقير؟ وين راه؟ كذابين كذابين وخداعين. شوف يكذب عليك هذا كاع تمنيك. جدودنا كانوا ما يعرفوش يقراو، جدودنا اميين 15 قرن هما يتمنيكوا بهم. هادو ال سعود يشدوا الائمة يعطيو لهم 20,000 دولار في الشهر، يزيد له زوج ما ملكت ايمانهم، وحده قصاره دير له ماساج ويحشلو قلاويه ويقول له دير الفتاوي كيما تحب. هما عندهم ملايين الدولارات، انت عندك معزة ولا حولي في مراكش يقول لك اذا دار الحول عليه يعطي له 2%. نعطيك القلاوي، نعطيك 2% دين امك باش الفقير يبقى فقير. عندك des palpitations cardiaques يقول لك دير الحجامة، ولا جيب واحد اخينا يبزق لك في الكاس، عنده gingivite يبزق لك في الكاس يقول لك طاهور ان شاء الله. ما تقوليش طاهور، بنيو نار بالسبيطارات. عباك علاش يبنيو بزاف المساجد؟ باش تدعي باش ما تطيحش مريض. ما عاد يزيد يقول لك كثروا الدعاء في السجود باش كي تسجد ما تنوضش الفوحه والخرا. مليكو بين انايا عندي des palpitations cardiaques عطا يدير les cardiogrammes، عندي problème في الكلية دير les kidney، دير لي les analyses. عشان نهار كامل تجريو بهدلتونا، تجريو في المطارات بالبياد نتاع ما زمزم اولاد القحاب. وغدوه من داك مازالكو تروحوا للحج الزبي، مازالكو تروحوا تصرفوا ملايين دولارات في الحج. يجي يقنعك يماك تاع 80 سنة لازم تضرب 20,000 درهم ولا تضرب 10,000 اورو باش تبعثها لآل سعود باش تدور 7 مرات في الكعبة ويغفر الله لها كل الذنوب وتصبح كما ولدتها امها. تبعث يماك انت في l'ambassade تاع السعودية يتمنيكو بها، تقعد في الطابور 3 ايام ويديروا لها كارطه في صدرها فاطمة الزهراء، لازم لها تلقيح الابقار، لازم لها تلقيح السرطان، لازم لها تلقيح ضد مرض الكلاب، مرض الماعز، السرطان. الله لا يقدر ولا يبلي تعدي احفاد ابو لهب اللي عندهم كاع امراض الحبشة كاع في دمهم. الى دين امك. ونزيد نبعثها انا للسعودية يطبحها لي بنغلاديشي ولا يدحسها لي يماني يلصق لي فيها يكاليها لك سعودي في الصفا والمروة. non، هذا حرام وهذا عذاب. انا الام تاعي اذا حبيت تحج نديها لجزر البهاماس، ندير لها ماساج، نجيب لها وحده تدلك لها كتافها بزيت الليمون، نجيب لها وحده تدلك لها كتافها بزيت الفانيلا، وتشوف الشواده وتشوف القراده وتشوف noix de coco، تشوف شروق الشمس وغروب الشمس، ويديروا لها بيديكير ينقصوا لها ضفارتيها، نروح نخدم لها دروسها. اذا حبيتوا تحجوا حج مبرور رميو المغارف تاع الالومنيوم تاع الحرب العالمية الثانية اللي راهي تاكل بها يماك، رميو الكاسرونات والقدرات تاع الالومنيوم تاع la deuxième guerre mondiale، شريو لهم لي القدر تاع l'inox، شريو لهم مطرح تاع مطرح رميو لها المطرح تاع l'éponge اللي يمص دمها. هاوليك الحج المبرور. اذا حبيتوا تحجوا وكلوا اليتامى في الحي ديالكم، حوسوا الارامل وشريو لهم الجبات، هاو الحج المبرور. نتوما تديو دراهمكم لآل سعود ومع دي السواعده يجيبوهم لاس فيغاس يرميوهم فوق القحاب، ما دي تمنيكو بينا يقولك لا هذا ديننا يا اخي. لا. على بالك بلي الحج كان ي exister قبل ما يجي القران وقبل ما يزيد نبي الله. على بالكم في الكعبة كانوا يشريوا، كانوا يبيعوا القحاب، كانوا يبيعوا العبيد. ابو لهب كان manager، كان يمشي bordel دار دعاره في الكعبة هو وابو سفيان. كي جا نبي الله قال له راك نحيت لنا البيزنس، يجوا من كربلاء، يجوا من الصين يشريوا نساء وينيكوهم، وبعد يتمنيكوا بينا في الفيلم تاع الرساله، قال لك الصين جاي يشري يبيع لك القماش، ما يجيش يبيع القماش الصيني في الكعبه، جاي يشري كاش وحده صغيره. حتى العرب ولاو يخبوا نساهم، كي تزيد عنده طفله يروح للصحراء يدفنها مسكين، اخاطر لو كان ابو لهب يشوف المساطه ديالها في الكعبه يشريها ويبيعها لواحد من العراق. نربهم ما تعطيو لهمش فلوسكم، بنيو المستشفيات، وكلوا الارامل، نهار يخلصوا الارامل في بلادكم ويخلصوا les orphelins. حوس كاش واحد handicapé يشري له fauteuil roulant ولا يشري مطرح تاع l'hôpital. نتوما تضربوا 40 مليون تاع المغرب باش تجريو تمنيكوا بينا، ما عاد يقول لك وتصبح كما ولدتها امها. بلا دين امك غير تبقى كما خرتك امك معمر بالخرا. ذوقوا عذاب الله. Oui اخي امزون، oui بحال هاد الناس هادو دابا اخي امزون هما اللي طيحوا علينا الدل وخلاونا حنايا بقينا اللور اللور. لا عنده الحق، عنده الحق الكلام ديالو اللي كيقول. تصوروا معايا ان السعوديه كتقتل وتقول شي واحد حرك الساكن، تقول شي واحد حرك الساكن كيهزوهم في البيكوب، سمعتيني يا امزون؟ كيهزوهم في البيكوب بحال الزبل ميتين. هذاك الانسان اللي كان يهضر مقبيله قالنا باللي faut pas الشعب السعودي مغلوب عليه وما يقدرش. كيفاش هذا ما يقدرش؟ 4 سنين، 4 سنين والدولة نتاعهم تقتل في الناس في ليبيا وفي سوريا ويبعثوا السلاح، حتى واحد ما عنده الشجاعة باش يخرج في الشارع ويرفد لافتة. في 2012 زاد سعر الدجاج في السعودية، خرجوا كاع للشوارع، استعملوا اليوتيوب وتويتر والفيسبوك، رفدوا شعارات مكتوب فيها اتركها تتعفن. آلاف السعوديين خرجوا للشارع ب les banderoles اتركها تتعفن على الدجاج، بويكوتاو اللحم تاع الدجاج، كل ما يمس بطونهم. ادين امك مسيت له الكبسه يخرج في الطريق، نحيلو تعدد الزواجات يخرجوا للشارع. Mais بصح تقول لي نتايا مغلوب عليهم، ولاد نص الكبير ديالهم نص القحاب الا من رحم ربي، هذوك السواعده بلا دين امهم غير العذاب يقدروا. ان شاء الله يا ربي يعطيهم زلزال يحربهم كاع. زاد سعر الدجاج خرجوا كاع للشارع يتظاهروا، خاف يشيان، خاف يولي رقيق. تنحيلو انت الكبسه ولا اليوتيوب الفيسبوك تويتر توتر زبي تويتر نهار كامل يكتبوا هاد القحاب. والملاك ديالهم روح قول له يكتب لافته يقول لك وانتم مازالكم تروحوا تحجوا. ونقول لك حاجه، هذاك الحج هذاك حرام. لو كان انا جيت وزير président نحرم ربكم، لو كان جيت امام انا نحرم الحج هذا. حتى وين يطيحوا هذوك ولاد القحاب، نهار يخلصوا اليتامى والمساكين في بلادك روح تحج. وهذاك الحج الكعبه هذيك لازم تكون يحكموها مسلمين من كل العالم كامل، ماشي ملكيه تاع السعوديه مازال ربهم شايدين المفاتح. C'est pour ça يضربوا اليمن parce que يخافوا الحوثيين يدخلوا ينحيوا لهم الكعبه. لو كان انا نحيهم الكعبه نحط ربك الملاك لداخل في الاقفاص، نجي نهار تحطوا الملاك هذوك في القفص نروح نرجم الشيطان. لازم يديروا la cage ويحطوا الملاك هذوك نروح نرجم الشيطان. ما راهوش في السعوديه، واش يدير في السعوديه الشيطان؟ اراضي قاحله يا زبي، ما كان والو. الشيطان راه لاس فيغاس، القحاب، البرازيل والماريكان، المواكل وكذا. واش يدير دين امك انت الصحراء؟ النحل ما كاش، النحل وهرب من السعوديه، راه يرعى في الكوكليكو في الماريكان، وانتم مازال تمدوا لهم فلوس وما تقولوا لا شعب سعودي مغلوب. ماشي مغلوبين على البوها معيشه كيما هذه، نموت مذلول. انت ال chauffage électrique عندك la piscine تسخنها في الشتاء، انا ما لقيتش قرعه غاز نسخن بها زكوي انا في جبال الاطلس. طلصتوا علينا الخرا في طريق الغرقه ونمي، ومع تجيو تقول لك لازم من استطاع اليه سبيل. كيفاش انتم كاع فقراء يوصل الحج كاع تستطيعون اليه سبيل؟ شكون خلق les piliers هذا الاركان هذا اللي قعدوا فيك؟ خلقوا لكم يخلق لك ركن ويقعدك فوقه. شكون خلق الاركان هذا تاع الخرا هذا؟ هذا الحج كان يزيد، كانوا الناس يحجوا قبل ما يزيد نبي الله، صح ولا لا؟ لا كانوا ابو لهب كان يذبح القربان، كان يذبح المعيز والكباش يعلقهم في الجدران تاع الكعبه. ابو سفيان كان manager، عنده دار الدعاره، يدير الضرائب ويشريوا القماش لهذاك الكحل ويغطوا به الكعبه. كانوا فيها الاصنام مخدومين بالحجر ومخدومين بالتمر، الصباح يعبد دين امو، العشيه كيجوا ياكلوا لداخل الكعبه. c'est هذه كاع بدع يدوروا على الكعبه هذا. وما تجي تقول شيعي وعلاش تتبارك بالقبور؟ انت كان عندك قبر النبي وتروحوا تمشوا وتبوسوه، تروحوا للكعبه تنحيوا الخيوط تحطوه في ال portefeuille تاعك باش ربي يبارك لك فيه. تجري بالماء زمزم، وهذه ماشي بدعه دين امك. انت عندك ماء زمزم تبارك به الرقيه، والمسيحي عنده l'eau bénite، وين الفرق؟ ولا انتم تضحكوا عليهم؟ هذوك مغضوب.